سلاماتي للجميع. أول شي بتمنى لكل اللبنانيين سنة خير. بعرف قديه كانت قاسية 2020 وبعرف انه 2021 رح تكون كمان سنة صعبة، ولكن برجع بقول ان شاء الله 2021 تكون أول سنة من مئوية تانية لدولة رح تنهض بقوة شعبها. لبنان الوطن رح يبقى، وما في شي بيشيل الأرض من محلها، ولا في شي بيشيلنا نحن من هالأرض، ولكن لبنان الدولة منهار. وأنا أكيد إنه نحن المؤمنين بالدولة رح نرجع نعمرها من جديد. لا نظامنا السياسي مقدس ومنقدر نطور، ولا نظامنا المالي منزل ومنقدر نغيره من الاستدانة بفوايد عالية للاستثمار بفوايد منخفضة، ولا اقتصادنا الريعي حتمي ورح نحوله للإنتاج. اقتصادنا صغير بيتحرك بمجرد يتأمل له شغلتين: الصحة والثقة. أول شي الصحة، مثل ما بلشت الكورونا سنة 2019 إن شاء الله بتخلص سنة 2021. بتخلص مع حملات اللقاح وبتوصل على لبنان عبر الدولة وعبر القطاع الخاص، ونقدر ننوع مصادرها الغربية والشرقية مثل ما بننوع بلبنان نحن بعلاقاتنا الخارجية. لازم يتوفر بلبنان اللقاح الأمريكي والإنجليزي والصيني والروسي وغيره تيكون عند اللبنانيين حرية الاختيار، ونطلع بسرعة من هالأزمة يلي ضربت اقتصادنا المضروب أصلا وخطفت أرواح كتير من الأحبة والأعزة، وعم بتهدد حياة أهلنا وعيالنا وأصدقائنا. وبدي أذكر اليوم أحبهم على قلبي مسعود الأشقر بوسي، يلي هو اليوم نايم بالمستشفى على أمل شفائه. هو عايش بقلوب وعقول كتار من محبينه، وما في شي بخليهم ينسوه، لأنه بوسي هو هيدا المقاوم اللبناني الأصيل يلي واجه وحارب كل احتلال ووصاية وتعسف على لبنان. واجهه بالفكر وبالسياسة وبالبندقية، وبقي وطني وآدمي، وما عمل لا عميل ولا حرامي، لا اغتال ولا سرق ولا أخذ خوات ولا مد إيده على الناس. بالعكس دايما فتح لهم إيديه وعطاهم محبته. نذكره اليوم ومنصلي له حتى يرجع لنا بالسلامة ويبقى دايما بضميرنا مثال المقاومة الحقيقية. ندعي كمان لكل المصابين بالشفاء. كلنا منصابين وكلنا لازم نلتزم الوقاية، وإلا رح ننصاب أكتر. 2. الثقة. مثل ما انكسرت الثقة بالكامل بين الدولة وشعبها سنة 2019، نتأمل أنها ترجع تنبنى ب 2021. أولا بضرب الفساد واعتماد الإصلاح، وثانيا بوقف الحصار الدولي على لبنان يلي قاطع عنه المساعدات والدولارات. لازم لبنان ينفذ السياسات الإصلاحية يلي بتعيد ثقة المجتمع الدولي فيه، من دون ما يخضع لإملاءات الخارج السياسية يلي بتكون ضد مصلحته. أحبائي، الحصار المفروض على لبنان هو نتيجة خيارات سياسية وطنية لبنان اخذها بمواجهة إسرائيل وبمواجهة التكفيريين الملتقيين مع إسرائيل على تفتيت المنطقة لكيانات مذهبية متناحرة بتضعف بعضها ليصير سهل الفتك فيها. ولذلك إسرائيل أعلنت عن نفسها دولة يهودية وبتريد تشوف حولها دول مذهبية، وأكيد إنها ما بتتحمل دولة متنوعة مثل الدولة اللبنانية. بدها حولها دول كردية، علوية، شيعية، سنية، بس مش مسيحية، لأنه إسرائيل بدها المسيحيين يفلوا من المنطقة. ويلي بيعتقد إنه بتتقسم المنطقة وبيسلم لبنان هو واهم، ويلي بيعتقد إنه بتقسيم لبنان هو بيسلم وبيقوى هو خاوي. أنا بسأل حالي كيف ممكن يكون في لبناني ما فهم من 73 سنة لليوم
الأثمان يلي دفعها لبنان بسبب إسرائيل والقضية الفلسطينية. وهيدا ما دخل بحزب الله فيه، لأنه سنة 48 وال 58 وال 67 وال 73 وال 75 وال 78 وال 82 ما كان في حزب الله. الحزب خلق بعد اجتياح 82 نتيجة الاحتلال. وبسأل حالي كمان كيف ممكن يكون في لبناني واحد واعي بفكر بالخضوع لشروط إسرائيل تحت عنوان تعبنا وما بقى بدنا حرب، بدنا سلام. ليش نحن ما بدنا سلام؟ بس المطروح علينا استسلام مش سلام. المطروح علينا هو وصفة لحرب داخلية وتفكك وانحلال لدولتنا بيسمح لإسرائيل تصفينا وتصفي القضية الفلسطينية وتحقق مشروع الاحتلالي الاستيطاني الكبير بتفتيت الدول المحيطة فيها. وعلى راس هالدول لبنان لأن الخطر الأكبر هو على نموذجها بفضل التعايش الإسلامي المسيحي يلي هو عكس ونقيض الأصولية والعنصرية الإسرائيلية. مين اللي قال إنه نحن ما بدنا سلام؟ نحن يلي بدنا السلام، لأنه نحن أبناء عقيدة السلام وما عنا إيديولوجية العداء لحدا. ثقافتنا ثقافة سلام وديانتنا ديانة سلام، ولكن نحن مع السلام الحقيقي المبني على العدالة واستعادة الحقوق، لأنه السلام بلا عدالة هو تكريس للظلم وما بيدوم. البابا القديس يوحنا بولس الثاني بيقول لا سلام يبنى على القهر والظلم بل على العدالة والغفران. نحن مع السلام العادل والشامل والدايم وفقا لمبادرة الملك عبد الله بأمة بيروت. وما بيكون سلام إذا الشعب الفلسطيني معمر دولته ورجعوا اللاجئين على أرضهم أو محل ما بيرغبوا، ونحن وسوريا استعدنا سيادتنا وأرضنا وثرواتنا. هلأ بيتهمونا باستعمال فزاعة التوطين، وأنا بسأل بأي مشروع سلام معروض هلأ سمعته أو قريته أنه الحل المطروح بأمن مكان لعودة اللاجئين؟ أو وين سمعته مبادرة دولية عم تحكي عن عودة النازحين السوريين؟ الحصار اللي مفروض علينا هو ورقة ضغط. نحن كمان ساهمنا داخليا بزيادة الثقل علينا بفعل الإيذاء السيء والفساد ونقص الوعي عند البعض وزيادة العمالة عند البعض الآخر. هيدا ورقة ضغط لنسلم ببقاء النازحين واللاجئين ولنمشي بالتطبيع من دون استعادة حقوق، من دون حماية مواردنا وثرواتنا وخاصة الغاز بالبحر. هيدي هي الحقيقة. هيدي هي الحقيقة يلي بيحاول البعض بفعل عمالته تغاضي عنها ووضع المشكلة بس بإطار الداخلي. صح انه في فساد وهو كارثة، وصح انه في منظومة سياسية واقتصادية وهي اخطبوط عم تخنق البلد، ولكن بدهم يتناسوا الحصار المالي وانفجار المرفأ وأزمة سوريا والهجمات الإرهابية والاعتداءات الإسرائيلية. اليوم الطيران ما عم بيوقف حول سمانة، ويلي كلها هيدي بإطار مخطط لإسقاط الدولة بلبنان ليرجع لبنان ساحة صراعات تنحل المشاكل على أرضه وعلى حسابه وحساب شعبه. نحن من حولنا في صراع دولي وإقليم كبير نتأمل ينتهي بترتيب علاقات ومصالح الشعوب بالمنطقة، وما ينتهي بتسويات بتولد ظلم جديد. وما بدنا حدا من اللبنانيين يرجع يخدنا برهاناته على تسويات بترهن البلد للخارج من جديد. الرهان على الصراعات بالمنطقة ما جاب إلا الخراب والضرر للبنان. نحن أملنا هو التفاهم والتصالح لصالحنا مش على حسابنا. أولا، أمريكا المتصارعة مع إيران حققت لإسرائيل بزمن
الرئيس ترامب يلي ما حصلت عليه على مدى 70 سنة. مستوطنات، جولان، توطين، القدس، يهودية الدولة. بينما أمريكا المهادنة مع إيران جلبت بعهد أوباما بعد الاتفاق النووي جلبت بعض الاستقرار. ومنتأمل أنه بعهد الرئيس بايدن ترجع أمريكا لسياسة التحاور ومش العزل والعقوبات، لأنه هي السياسة فيها مصلحة للبنان وللمنطقة. هي السياسة لازم تنعكس بلبنان بتوازن أكبر للعلاقات الداخلية وتوازن بالمنطقة، ومش تنعكس بتقوية فريق على فريق آخر بلبنان. ثانيا، الخليج المتصارع بيضر بلبنان وبتوازن علاقاته مع دول الخليج، بينما الخليج المتصالح بيريح لبنان وما بيحطه بمحور ضد آخر. وبقدر ما نحن فرحانين اليوم لعودة الوئام بين دول الخليج، نتمنى يعود الوئام بين الدول العربية، حتى ما نكون نحن بمحور ضد آخر، ولكن نكون كلنا سوا بمحور واحد، هو استعادة الحقوق العربية واحتضان القضية الفلسطينية ومساعدة لبنان بتعاون كل العرب. ثالثا، لبنان المتصارع مع سوريا هو ضرر للبنان ومش ربح مثل ما بيسوق البعض. لبنان المتصالح مع سوريا عنده مصلحة اجتماعية بين الشعبين، ومصلحة مالية بين الاقتصادين، ومصلحة عسكرية بين الجيشين، ومصلحة سياسية بين الدولتين، وأكيد في مصلحة للبلدين بعودة النازحين. لبنان بيتأثر سلبا بكل أذى بيصيب أي بلد بالعالم، لأنه أي بلد بالعالم فيه منتشرين لبنانيين، ولأنه بطبيعة لبنان المتنوعة هو بيتفاعل مع كل بلد بالعالم وبيستفيد إيجابا من خيره. ما لازم أي لبناني يراهن على الإساءة لأي دولة. طيب، لما بينصاب الكابيتول هيل بأمريكا رمز الديمقراطية المتوازنة بالعالم checks and balances، لبنان بخاف على ديمقراطيته. من الفرحانين بالمس بديمقراطية أمريكا، بس بيناتنا لما شفت كيف ترامب عم بيتعامل مع شعبه قلت بسيطة وهينة قصة العقوبات علي. لما كمان بينصاب التعايش بفرنسا رمز العلمانية، لبنان بيخاف على تنوعه. من الفرحانين بضرب فكرة مدنية الدولة. لما بتضعف روسيا والصين، لبنان بيخاف على فقدان التوازن العالمي وعلى فقدان التوازن بداخله. لما بتنصاب دول الخليج، لبنان بيخاف مش بس على اللبنانيين هناك، ولكن بيخاف على أي محاولة لاستضعاف السنة فيه. لما بتنصاب إيران، لبنان بيخاف على أي محاولة لمحاصرة الشيعة فيه. لما بيضعف الفاتيكان، لبنان بيدفع فاتورة انخفاض منسوب التسامح بين البشر. لما بتضعف أوروبا، لبنان بيخاف على جواره المتوسطي. ولما بتضعف سوريا، لبنان بيخاف على جواره المشرقي. نعم، لبنان بيقوى بقوة أصدقائه هن كتار، وبيضعف بضعفهم، ويلي بيشوف غير هيك بيكون قصير النظر والرؤية، وبيدفع لبنان غالي ثمن رهاناته. إذن نحن قدام سنة متغيرات كبيرة دوليا وبالمنطقة. الكورونا ضربت الاقتصاد العالمي ووضعت الصين بالصدارة بفوارق رح بتزيد، وهيدا وحده كافي ليتسبب بصراعات دولية كبيرة. السياسة الأمريكية رح تشهد تغييرات كبيرة مع بايدن، وتغييرات بتعنينا. واحد، مع الاتحاد الأوروبي سياسة تقارب بتقدر تكون لصالحنا بإعطاء أوروبا وتحديدا فرنسا دور أكبر عنا. مع روسيا سياسة توزيع أدوار ومصالح بشرق المتوسط، وبالمنطقة سياسة مختلفة فيها اتجاه لبعض التمايز عن إسرائيل وتركيا والخليج،
وفيها اتجاه لبعض التفاهم مع إيران. السنة هي سنة انتخابات بإيران، بسوريا، بإسرائيل، يعني في وقت وفرصة لإعادة التفكير وترتيب الأوراق. إذن سنة متغيرات كبيرة قدامنا، نحن شو لازم نعمل فيها؟ أيها اللبنانيين، نحن لازم نمنع سقوط الدولة ونعيش المؤسسات، وأول شيء نعمل حكومة. تشكيل الحكومة اليوم هو الأولوية والأساس. مشان هيك أنا اليوم بعد سكوت طويل بدي أحكي، وقررت أني أحكي بهذا الموضوع. دستورنا بنظم عملية تكوين السلطة التنفيذية، مع أنه مش واضح لها ضوابط زمنية. نحن بالتكتل تقدمنا بمشروع تعديل دستوري بيحدد لرئيس الجمهورية مهلة شهر واحد لإجراء الاستشارات النيابية، ولرئيس الحكومة المكلف مهلة شهر واحد لتأليف حكومته وإلا الاعتذار. إقرار هيك قوانين مهل أكثر من ضروري لانتظام حياتنا السياسية، لأن هيدا أعطال بدستورنا. بس دستورنا بنص على تشكيل الحكومة، على قاعدة المساء والتكليف النيابي يلي بينعطف هيدا التكليف باسم الشعب اللبناني، مش حتى ينحجز التكليف بجيبة الرئيس المكلف ويسافر معه بالوقت الناس عيش الخطر والفقر. التأليف بيتم باتفاق بين ثلاثة، بين رئيس الجمهورية والحكومة ووثيقة المجلس النيابي. إذن في ثلاث أطراف بينشئوا حكومة بثقة الشعب اللبناني، وما بيقدر واحد منهم يختزل كل لبنان ويعمل حكومة على ذوقه من دون أي مبدأ أو معيار أو دستور. ما نكون نسينا أنه بلبنان في جمهورية برلمانية وهو منه ملكية خاصة. نحن جمهورية وعنا دستور، وعم بيخالفوا يلي بيخوفوا طايفتهم من تغييره. هيدا الدستور في طرق دستورية لتغييره وتطويره، بس مش تغييره باستسابية البعض لمصالحهم، ورح اشرح كيف. أول شيء اتفقنا بالمبادرة الفرنسية انه نعمل حكومة اختصاصيين من رئيسها لوزراء، والبرهان انه تم الاتفاق على السفير مصطفى قديم، فتم تطيره مثل ما عايشين من 17 تشرين لليوم تحت عنوان انا او لا احد وانا ولا احد. ماشي، حقيقة ماشي، لانه القاعدة الشعبية بتسمح، ولكن قاعدة الاختصاص يلي اتفقنا عليها ما بتسمح، لانه الرئيس المكلف هلا شو اختصاصه؟ مش بس انكسرت قاعدة الاختصاص برئيس الحكومة، بس كمان بالوزراء. رح لكم كيف. شو يعني لما بتجمع بوزير واحد وزارتين مثل الخارجية والزراعة؟ أي اختصاص بيكون؟ طيب، أو الشؤون الاجتماعية والبيئة، أو التنمية الإدارية مع الشباب والرياضة، أي اختصاص بيبقى؟ ما في اختصاص، ما في معيار، ما في قاعدة. شو الهدف؟ الهدف تصغير الحكومة والتمسك بعدد، انتبهوا، 14 أو 18. ليه؟ بس لظلم الدروز والكاثوليك. ليش؟ لأنه بينحصر تمثيل الدروز بوزير واحد للاشتراكي، وطبعا جنبلاط اللي بيسميه، وبينعزل طلال إرسلان. وبينحصر تمثيل الكاثوليك بوزير واحد بعكس كل الأعراف تيخسروا رئيس الجمهورية وزير. طيب، هيدا بالعدد وبشكل الحكومة. تاني شيء نجي على توزيع الحقائب. طيب، قال بدنا نعمل مداورة على كل الحقائب. بيقوموا بيتمسكوا الشيعة وعن غير حق بوزارة المالية، بيقوم بيعمل مداورة على كل الحقائب ما عدا المالية. يعني شو؟ يعني ثبت المالية للشيعة، بدل ما نقول يا منترك كل الحقائب ثابتة مثل ما هي، أو نعمل مداورة على قسم منه، بس مش كلها باستثناء واحدة، لحتى ما نكرس ونثبت
حقايب لأطراف ولطوايف بعكس الدستور. بعدين كل مرة بيطلع عند الرئيس بياخد معه لائحة توزيع حقايب مختلفة عن قبلها بالرغم من الاتفاق على اللائحة السابقة. وهيدا دليل عدم جدية وشقلبة كل مرة بالموقف. مثلا صار في اتفاق من الأول إنه الرئيس هو بيسمي وزراء الداخلية والعدل. رجع لما صار المشكل مع القاضي فادي سوين بالادعاء على رؤساء الحكومة والوزراء غير رأيه وبلغ كتار انه هو ما بيقبل انه الرئيس يسمي لا وزير الداخلية ولا وزير العدل. قال شو الرئيس هيك بيحبسه. شايفين قد في جدية بتأليف الحكومة؟ كأنه وزير العدل يلي بسميه الرئيس هو اللي بيصدر حكم قضائي بحبس رئيس الحكومة، وكأنه وزير الداخلية يلي بسميه الرئيس هو رح يصدر أمر لعماد أسمان وعماد أسمان يسمع منه ليروح يوقف رئيس الحكومة. هذا يلي بيحكي هيك حكي بيكون جدي وبده يألف حكومة أو بيكون عم بيضيع وقت. طيب ثالث شيء نجي على قضية الأسماء. الكل متفقين، الكل على تسمية وزراء اختصاصيين، هون ما في مشكلة. بس في حدا بده يعطي هالاسم أو يقترحه. الاسم الاختصاصي ما بينزل من السما بالباراشوت إلا إذا الرئيس المكلف اخذ وكالة، بس أكيد مش من الدستور، بتسمية هو كل الوزراء الاختصاصيين. سؤال: هل بالدستور، بالعرف، بالتقليد، بالمنطق، بموازين القوى بالبلد حدا بيصدق انه رئيس الحكومة المكلف هو لوحده بيسمي الوزراء وهو لوحده بيألف الحكومة بهالبلد؟ هل يلي بيطرح هيك امر بيكون جدي بتأليف الحكومة او عم بيضيع وقت؟ هيدي الحكومة ايها اللبنانيين، هيدي الحكومة بدها تدير البلد وتحدد مستقبله بظروف استثنائية، وما عادت بس حكومة مهمة، الكل عارفين. بدها تاخد قرارات مصيرية بترسيم الحدود، بالانتخابات النيابية الجاية، بالمفاوضات مع صندوق النقد الدولي، بالتدقيق الجنائي، بمحاربة الفساد وبالإصلاح المالي والاقتصادي وتغيير نظامنا النقدي. بدها تاخد قرارات مصيرية بالتطبيع أو لا، بالنازحين، باللاجئين وغيره وغيره. هل حدا بيصدق إنه اللبنانيين كلهم بيأتمنوا رئيس الحكومة لوحده على أنه هو من خلال حكومة بيألفها وحده بياخد لوحده هيك قرارات مهمة بالبلد؟ كلنا بنعرف أنه لا. نحن أقله لا نأتمن سعد الحريري لوحده على الإصلاح في لبنان. نحن منحمل نهجه السياسي مسؤولية السياسة الاقتصادية والمالية يلي أفلست البلد. كيف بدنا نأتمن للشخص ذاته مع نفس الأشخاص يلي ما بيقبل يغير حدا منهم، وبنفس السياسة، سياسة التسعينات لليوم يلي وصلتنا لهون انه هو لوحده يصلح البلد، وبدنا نعمل له وكالة على بياض ونسلمه البلد؟ طيب هو طبعا عم بيسمي الوزراء السنة، ما حدا مناقشه، بس كلنا بنعرف انه ما بيطلع له انه يسمي الوزراء الشيعة عن حزب الله وامل، حدا بيصدق؟ طيب وما بيطلع له انه يسمي الوزراء الدروز عن الاشتراكي، ولا حتى وزير عن المردة، ولا حتى وزير عن الطشناق، وهن ما بيقبلوا والكل بيعرفوا. طب كيف طلع معه؟ كيف طلع معه انه بيطلع له يسمي الوزراء عن رئيس الجمهورية وعن المسيحيين؟ شو مفكريننا مواطنين درجة تانية؟ عن جد مصدقين انه الدستور حاطط رئيس الجمهورية بش كاتب بس ليصدر المرسوم ومش ليوافق عليه؟ يصدر ولا يوافق؟ هيدا مفهومكم للطائف؟ يا أخي حتى بدستور الطائف رئيس الجمهورية بالنص
هو يصدر مرسوم الحكومة بالاتفاق مع رئيس الحكومة حرفيا. إذا هو الأساس ورئيس الحكومة بيشاركه، مش العكس. طب كيف طلع معكم انه رئيس الحكومة المؤلف بياخد لائحة الأسماء لرئيس الجمهورية لحتى يوافق عليها ويوقع المرسوم، وإلا يتهم رئيس الجمهورية بالعرقلة؟ هيك بتشوفوا رئيس الجمهورية؟ هيك بتشوفوا الشريك المسيحي بالحكم بدولة كانوا المسيحيين في أساسها وأرادوها للكل؟ طب نحن ما بده يحكي معنا رئيس الحكومة المكلف، قال ما سميني، أوكي. وما بده يزعل حلفائه، قال إذا حكي معنا بشكوا فيه. بعرفوا ثقة عميقة. طيب بس بيحكي مع حزب الله يلي كمان ما سماه، وبينطر منه يعطيه أسماء الوزراء. يعني كمان لا في قاعدة ولا في معيار، في بس استنسابية. ماشي، مش مشكلة، لأنه نحن أصلا قلنا بالاستشارات النيابية، قلنا له لما التقينا معه بالاستشارات أنه رئيس الجمهورية بيمثلنا وبيعطي الغطاء المسيحي للحكومة تنسهل. ونحن أساسا بالتيار بلغنا قبل التكليف، قبل تكليف رئيس الحكومة وبعده، أنه نحن مش راغبين لا بالدخول للحكومة ولا بتسمية وزراء اختصاصيين، ولكن منعطي ثقة للحكومة إذا اقتنعنا بتركيبتها وبرنامجها واحترمت المبادئ الدستورية والنسائية والتمثيلية، وما منعطيها الثقة إذا خالفت. بكل الأحوال مش رغبتنا ولا مصلحتنا الدخول بالحكومة. وهيدا الشيء بلغته أنا شخصيا لرئيس الجمهورية وللفرنسيين ولأمل ولحزب الله لما اجتمعنا عند الرئيس الحكومة، عند الرئيس بري، لما اجتمعنا قبل استقالة حكومة حسان دياب وبعدها. طيب بلغنا هيدا الموقف، صار الكل يضغط علينا ويطلب منا ويقلنا انه عدم مشاركتكم انتم بتعني انه ما في حكومة. وكان جوابنا انه يا اخي نحن راضيين وما بنمنع تأليف الحكومة، بل منساعد ومنعطي الثقة اذا لزم. وانا اكثر من مرة كنت قررت اطلع واحكي هالحكي واعلن بشكل واضح هالموقف، ولكن كان في اصرار واعتبار من الخارج ومن الداخل انه اذا نحن اعلنا عدم المشاركة بالحكومة منكون عم نعطل عملية التأليف. فكان موقفنا واعلنا عنه باكثر من بيان انه نحن مننطر ليتم الاتفاق على معايير وحدة وواضحة للتأليف بين رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة المكلف، وساعتها نعلن موقفنا. الاتفاق أكيد بده يكون حول شكل الحكومة وطبيعتها وعددها، ونحن منصر أن تكون 20 أو 24 وبلا لعبة العزل بحكومة إنقاذ. واثنين حول توزيع الحقائب، وثلاثة حول طريقة التسمية. وكنا واضحين انه ما عنا لا شرط ولا مطلب لا بعدد ولا بحقيبة سوى وحدة المعايير. شو فيها وحدة المعايير بتضايقوا منها؟ شو فيها تعاطي بتساوي ووحدة معايير ومفاهيم ومبادئ مع اللبنانيين؟ ورفضنا انه نتدخل او نحكي بموضوع الحكومة على عدة اشهر، الا مرة واحدة مؤخرا بعد اصرار خارجي وداخلي، اصرار علينا على اساس اعطينا راينا بورقة مكتوبة من بعد ما قالوا لنا انه بهالطريقة بنكون عم نسهل، وغير هيك ما بنكون عم نسهل تأليف الحكومة. طيب اليوم بدي ارجع اقول باختصار وبشكل واضح، لم نرغب ولا منريد المشاركة بالحكومة. سكتنا لحد هلأ عن التهم والأكاذيب لحتى ما نعرقل تشكيلها، ولكن طفح الكيل. مرة جديدة غلطنا انه سكتنا وتحملنا وما حكينا للناس كل شيء لنمشي الامور بالبلد، نطلع نحن الفاسدين والمخربين. شو احلى نكتة اليوم؟ قال انا زرت بعبدة فتعطلت الحكومة، وهداك
بيقول الأعمار بإيد الله يا عيب الشوم، وأنا بريد أنه أمن سيطرتي على الحكومة، والرئيس بده يساعدني بعد العقوبات لأن انتهيت سياسيا. واحد ثالث بيقول للروس جبران بده الثلث ليأمن رئاسة الجمهورية بعد هيدا العقد. ليكون في رؤية ونظر. شفتوا المخيلات والخفة العقلية؟ هيدي بتدل على نواياهم وشو بدهم من الحكومة. كأن هيدي الحكومة مش مهمتها القصيرة وهدفها الإصلاح وإنقاذ البلد من الانهيار. هيدي الحكومة بالنسبة لهم هي لوضع يدهم على البلد ولإعادتنا إلى ما قبل 2005. هيدي الحقيقة ببساطتها. أنا بدي أسأل اللبنانيين، أنتم مصدقين أنه هول الناس بدهم حكومة للإصلاح وللتدقيق الجنائي ولمحاربة الفساد وإعادة الأموال المحولة للخارج واستعادة الأموال المنهوبة وكشف حسابات السياسيين وموظفي الدولة؟ عن جد؟ حدا مصدق هالشي؟ طيب مين منعهم يلتزموا بإصلاحات سادر قبل؟ كم مرة نحن طلبنا تنعرض هالإصلاحات على مجلس الوزراء وتنعمل خطة وخارطة طريق بالتفصيل لنمشي فيها كل جلسة بجلستها. مين منع؟ ما حدا. ما حدا منع إلا الكسل والجهل وعدم الرغبة بالإصلاح والجوع لسرقة المال العام. ما شافوا من المبادرة الفرنسية وحاجة الناس وفقرهم إلا فرصة يستفيدوا منها ليعملوا ضغط إعلامي وسياسي وشعبي ويألفوا حكومة ترجع منظومة التسعين 2005 لتمسك بالكامل بمفاصل المال والاقتصاد والأمن والقضاء ويطردونا برا مثل قبل 2005. ما قدروا يحملوا الشراكة ولا محاربة الفساد ولا بيقدروا يتحملوا فكرة التوازن الوطني. لو بيعملوا إصلاح وحدا واثق انهم بيشتغلوا صح ما في مانع ياخدوا كل شيء وياخدوا البلد ويخلصوه. ولكن شفنا شو عملوا. ولكن هيدي الورثة ورثة مين؟ الدين والكهرباء والزبالة والصناديق والمجالس. هيدي ورثتهم وهيدي صناديقهم وهيدي منظومتهم. هيدي هي القصة. بدهم يانا نسلمهم البلد ليشفتوا يلي باقي، ونحن ما منسلم. نحن ما منسلم. نحن منسأل. نسأل سيدنا البطرك والناس يلي منمثلهم، بدكم نرجع بالسياسة لما قبل 2005؟ منذكركم بشو؟ انتبهوا، في غازي كنعان لبناني وقوانينه الانتخابية حاضرة، وفي رستم غزالي لبناني وتعييناته حاضرة. بدكم نرجع نخضع لمنظومة المال والاقتصاد نفسها يلي وصلت البلد لهيدا الدين ولهيدا الريع وفلسته؟ الحقيقة هي انه قليل يلي بيحملوا ضغط وتهديد وعقوبات وما بيركعوا ولا بيسلموا. نحن بسياستنا عم نمنع وضع لبنان بالارتهان المالي والتبعية للخارج والتسليم بالتوطين، وعم نمنع انهم يعملوا لنا تصادم داخلي عم بيحرض عليه البعض جوا وبرا، وفكرهم جوا انه بحرق الصور وبالتسلح بيوصلوا لهالهدف. نحن ما رح نسمح بهيدا الشيء، وبنفس الوقت ما رح نسمح بالعودة لزمن التهميش والإقصاء والأحباط وزمن التبعية المالية والذمية السياسية. يا أحبائي، المشكلة مش بس بالحكومة، المشكلة بالإصلاح يلي بدها تعمله الحكومة. هون المشكلة. لأنه لو في نية ولو في إرادة للإصلاح، في اشياء بتنعمل بالمجلس النيابي من دون حكومة، او بتنعمل بحكومة تصريف الاعمال لكن صار في حكومة، ولكن ما عم تنعمل لانه هيدا الاصلاح بيضرب مصالح المنظومة السياسية والمالية الحاكمة البلد. خلينا ناخد مثل التدقيق الجنائي.
يلي قادرة نظريا تقوم فيه حكومة تصريف الأعمال، وهي اخذ سابق قرار فيه. هيدا التدقيق ما بدهم اياه يصير. هاي القصة. شوفوا كيف بيحاربوه حتى ما يصير. صحيح انه العماد عون حكي عن التدقيق من سنة 2005، التدقيق الجنائي الفورنسيك اوديت، ولكن صندوق النقد الدولي هو يلي طالب فيه بال 2020 كشرط اساسي للتفاوض، لما بينت الفجوة المالية الكبيرة بحسابات مصرف لبنان وصار في خلاف على قيمتها. كرمال هيك طالب فيه. حدا بده يدينك مصاري بده يعرف قد ايه خسارتك وانت ما عم تعطيه اياها صحيحه. هيدي قصه التدقيق. وهيدا التدقيق للاسف او لحسن الحظ كل حدا بيشوفها شيء من مالته. هيدا التدقيق اذا صار بيفضح كتير امور وكتير اسماء، فبيجربوا يطيروه. ولو طار معه برنامج صندوق النقد، لكم شغله، مش بيجربوا يطيروه، بيعملوا بحرب بالبلد لما يصير. وشوفوا الحجج: ساعة اسم الشركة، ساعة هويتها، ساعة طبيعة العقد، ساعة السرية المصرفية وضرورة إصدار قانون. طب هلأ صدر القانون، كل مرة بحطوا حاجز ليأخروا التدقيق. هلأ قال بدهم يعملوا تدقيق على كل المؤسسات والصناديق. أكيد لازم نعملوا هي التدقيق، بس هن عم بيكبروا الحجر لا ما نقدر نرميه. طيب اعملوا التدقيق. شو هيدي المؤسسات والصناديق والمجالس بعهدة مين؟ وانعملت لمين؟ وانسرقت من مين؟ بصيروا فكرهم يسمعوا ويهددوا بالكهرباء. ومين عم بيسمع؟ مافيا الموتورات والفيول. عملوا تدقيق قد ما بتريدوا، ولازم ينعمل تدقيق ومنصر نحن، لأنه أنظف المناقصات انعملت بأيامنا وبالميات. انعملت بوزارة الطاقة مع إدارة المناقصات برئاسة جان علية وبالميات، وما رح تلاقوا علينا قرش فساد. المصاري يلي انصرفت على الكهرباء هي انحطت بالموازنات، ما اجت هيك، انحطت بالموازنات لدعم لسعر الكهرباء على أساس برميل نفط $20 بقرار من حكومة الرئيس الشهيد رفيق الحريري سنة 94. وين كنا سنة 94؟ لما جينا نحن سنة 2010، يعني بعد 16 سنة، لنغير هالسياسة ونجيب كهرباء ونلغي الدعم، رفضوا، كانوا الأكترية. طيب انتبهوا منيح على التعبير. بالقمح بسموه دعم، بالمازوت اسمه دعم، بالزراعة دعم، بالمستشفيات دعم، بكل شيء اسمه دعم، بس بالكهرباء بصير اسمه هدر، ليوحوا انه في سرقة وفي فساد. وهي بالحقيقة سياسة دعم هن عملوها ونحن كنا ضدها. إلكن 10 سنين بتفتشوا وما لقيتوا، ولا رح تلاقوا، لا انتو ولا معلمينكم يلي برا، ما رح تلاقوا فساد علينا الا الاكاذيب يلي بتعملوها، لسبب بسيط، انه انتو اصحاب الشركات والفيول مش نحن، ومعروفين. شوفوا شو صار بملف المهجرين، هيك شو بسيطة. في حدا ما بيعرف بلبنان، ما هن معترفين، في حدا ما بيعرف بلبنان انه المهجرين قبضوا اكثر من المهجرين. في ناس متوارية عن الانظار ومطلوبة للعدالة بهيدا الملف، ومعروفة انه مخباية بالجبل، وفي دعوة بالقضاء من زمان، وفي تقرير من التفتيش المركزي ناطرينه من شهور. كيف هيئة القضايا تحركت على 17 موظف بصندوق المهجرين بتهمة الإسراء غير المشروع، قامت القيامة وصار بدهم يهدروا له دمه للوزير غسان عطله. طيب خدوا أمثلة تانية على القوانين الإصلاحية الموجودة بمجلس النواب والمطلوبة من المجتمع الدولي ومتفقين عليها بالمبادرة الفرنسية. طب هي ليه ما بتنعمل وبتصدر؟ ما في لزوم يكون في حكومة، بتنعمل بمجلس النيابي. ليه ما بتنعمل؟ لأنه ما في نية وإرادة إصلاح. كل فترة بتنعمل هيئة عامة بنشوف فيها قانون العفو. طب ليش ما بنشوف فيها كل قوانين مكافحة الفساد يلي نحن مقدمينها أو غيرنا؟ ليش ما بنشوف قانون ضبط التحويل للخارج، الكابيتال كنترول؟
يا عمي حدا بيصدق انه الانهيار المالي بلش بلبنان من 17 تشرين 2019، يعني من 15 شهر. 15 شهر وبعد ما نقر هيدا القانون، هذا لازم يطلع بجمعة كان. تعرفوا ليه؟ لأن ما بدهم ضبط التحويل، لأنه بعدهم لليوم عم بتصير أموال وتحويل للخارج. امتى بدها توقف هالمهزلة وأموال المودعين اللبنانيين تنحفظ لهم وما تخرج لبرا؟ طيب نحن بالتيار وبالتكتل تركنا شيء وما عملناه لإعادة الأموال المحولة للخارج باستنسابية؟ واحد نايب حول 65 مليون دولار وكل نهار بيعطي دروس بالوطنية لرئيس الجمهورية. ومواطن بالمقابل ما قادر يحول $1000 لابنه يلي عم يدرس بالخارج. قدمنا كتاب للحاكم من دون نتيجة. طلبنا لجنة تحقيق برلمانية من دون تجاوب. قدمنا شكوى للقضاء من دون جواب. عملنا مظاهرة انضربنا بالحجار والسكاكين. قدمنا قانون آخر شيء للمجلس النيابي وبعده لليوم ما نظر فيه، وأكيد إنه ما بدهم يقروه. يا أخوتي، يعني إصلاح بالحكومة ما فيه وبالمجلس ما فيه، بيبقى القضاء. للأسف وبكل حزن منقول إنه ما في قضاء يتكل عليه. في بعض القضاة الأوادم، وبتلاقي بيناتهم هالأوادم إلا من الجريئين، مبينين عم بيبينوا. تعرفوا إنه أنا ووزير اتصالات سنة 2009، يعني من 11 سنة، قدمت ملف موثق، هو الملف الأسود بالخليوي، في هدر ب980 مليون دولار، وقدمنا كتب مراجعة عدة مرات للقضاء، ولليوم ما انعمل جلسة استماع أو تحقيق وحدة. طيب ملفات الفساد ما عم تمشي، ماشي، بس بيجوز يصير هيك بملف انفجار المرفأ؟ ولو هيدي قضية فيها تهديم العاصمة، فيها أكثر من 200 شهيد وآلاف الجرحى. هيدي بيروت، ست الدنيا، أهلا قتلوا على إيد دولتهم، وبيخلص الملف عم بيتسارع فيه هلأ خطين، واحد بده يوقف التحقيق والتاني بده يمشيه باستنسابية وشعبوية، وعم بيحصروا بشق الإهمال الإداري والوظيفي وبيتجاهل الشق الإجرامي. من حق اللبنانيين يعرفوا مين أدخل البضاعة وليش وكيف تم استعمال أكثر من 2000 طن منها انفقدوا من المرفأ، ومين غطى إبقاءها بالمرفأ ليتم استعمالها، وكيف تفجرت لما انكشفت قصتها وصارت تتداول على نطاق أوسع. ما بيجوز القاضي يحصر تحقيقه بالشق الإداري بس، وما بيجوز لليوم ما يعمل التقرير اللازم والمطلوب لحتى شركات التأمين تدفع الأموال للمستحقين. شو هالتقصير هيدا؟ طيب نحن فرحنا انه في مساعدة دولية بالتحقيق، ليتبين لنا بعدين انه ما حدا من الأجهزة الخارجية قادر او راغب يزودنا بالمعلومات المفيدة عن التفجير. وذكرونا هيك بجريمة اغتيال الرئيس الحريري. ما بدهم يخلونا نعرف الحقيقة، حقيقة الانفجار بالمرفأ، ولا حتى أبسط أمور التحقيق حول دخول النترات واستعماله. القصة ما بتخلص باتهام رئيس حكومة ووزراء بالتقصير، لأنه فيما لو هيدا الشيء صحيح هن ما هربوا البضاعة ولا فجروه. بدنا نعرف، وحقنا نعرف، وحق اللبنانيين وأهل بيروت يعرفوا مين دمر عاصمة لبنان. يا أهلي وأصدقائي، إذا لا الحكومة ولا مجلس النواب ولا القضاء قادرين يعملوا الإصلاح، معناته أنه نظامنا فشل وهو بده إصلاح. لازم يكون عندنا الجرأة، لازم يكون عندنا الجرأة لنقارب هيدا الموضوع على البارد، ومش ننطر لتحمل أمور
وتوقع المشاكل ويصير حله على السخن. لهالشي نحن اليوم منطلب، ندعي، منبادر لطلب عقد حوار وطني بينتج عنه تصور لبناني مشترك لنظام سياسي جديد بيضمن الاستقرار بالبلد. القفز فوق المشاكل البنيوية بالنظام والتزرع انه حزب الله وحده هو سبب سقوط الدولة، يعني في حدا ما بده يحل المشكلة بعمقها. طبعا انه قضية السلاح والاستراتيجية الدفاعية ووضعية لبنان وعلاقاته بالدول ومسألة حياده او تحييده هي مسائل كيانية واساسية بصلب الحوار المطلوب. ونحن ما بنقبل تكون ارضنا مسرح لصراعات الاخرين، ولا السلاح يكون لخدمة اي مشروع غير مشروع حماية لبنان. ونحن متفقين مع حزب الله على هالشي. واكثر من هيك، نحن اتفقنا مع حزب الله على اطلاق حوار ثنائي لاعادة النظر بعلاقتنا ومراجعة وثيقة التفاهم على محاور اساسية، منا هالمحور الخارجي ومنا محور بناء الدولة، لانه مش ماشي الحال. الدولة ما عم تنبنى، بالعكس عم تتهدم. ولكن هيدا الحوار الثنائي ما بيكفي، ونحن وحزب الله ما بنختصر كل البلد. هيدا موضوع السلاح ووضعية لبنان أساسي، ولكنه معقد وكلنا بنعرف انه متداخل مع مشاكل المنطقة وحلولها. اما مسألة تطوير النظام فهي داخلية وبتخصنا نحن وحدنا كلبنانيين. اجا الوقت لنبلش بطرحها وحلها. لا مركزية اعتمدت بوثيقة الطائف سنة 89، لا إلهم 31 سنة عم بيماطلوا فيها. نحن من جهتنا بالتيار عنا تصورنا ومشروعنا وطرحناه قبل وبالإعلام، طرحناه بخطوطه العريضة وبمحاوره السبعة، وبيختصر بعنوان بسيط: الدولة المدنية المتلازمة مع اللامركزية الإدارية والمالية الموسعة تطبيقا لاتفاق الطائف. مشروعنا بتناول الإصلاحات الدستورية والثغرات، مجلس النواب ومجلس الشيوخ، قانون الأحوال الشخصية، اللامركزية الموسعة، وإدارة واستثمار أصول الدولة. ورح نقوم من جانبنا بورشة داخلية لنتعمق بتفاصيله أكثر ونطور مشروعنا لبناء الدولة، مع إدراكنا الكامل أنه بناء الدولة أصعب من تحرير الأرض. نحن بحاجة لعقد جديد بين اللبنانيين بنعمله بخيارنا الحر وبتوقيتنا، بدل ما تفرضوا علينا التطورات ويجبرنا الخارج على تسويات عرجة سبق واختبرناها وأوصلتنا محل ما نحن اليوم. يا أهلي بالتيار ويا رفاقي، تياركم ناضل من أجل استعادة التوازن بالدولة من ضمن الميثاق الطائفي القايم، لأنه بيريد يحافظ على الميثاق وما بيريد مشروع انفصالي، وبيطرح حل بديل هو الدولة المدنية مع اللامركزية الواسعة، لأنه ما بيريد أن نوصل لأفق مسدود. يمكن تخرج أصوات تجنح عن هيدا الخط لأنها بتواجه عن حق حياة بيسد أفق الحل، ولكن التيار ما بييأس بالبحث عن حل بيحمي وحدة لبنان وبيحفظ تنوع مجتمعه. حل بينطلق من دولة 1920، دولة لبنان الكبير يلي ما بيصغر ولا بيتقسم، ولكنه بيعالج أمراضه وبيجدد حاله بنموذج حضاري ناجح بالسياسة وناجح بالاقتصاد. مش معقول بالسياسة، مش معقول مثلا ان نوقف ترقية عقدة لعمدة عندهم حقهم بالقانون واستحق تاريخ ترقيتهم، منوقفه لأكثر من سنة بس لأنه وزير قرر. بالسياسة انه ما يمضي المرسوم خلافا للقانون. ما بيجوز يضل نظامنا نظام الفيتوات والتعطيل المتبادل. طيب بالاقتصاد كمان مش معقول نكمل مثل الماضي ونعيد
إنتاج النموذج الفاشل يلي رافقنا من التسعينات سقط لأنه غير قابل للحياة من بعد ما فلس الدولة والناس. صار بدنا نظام اقتصادي ومالي جديد. ما فيكم تبقونا على اسم وعلى إرث بنظام التسعينات. بدنا نظام ما بيقوم على الريع والمضاربة والاستهلاك المفرط، وما بيعتمد على الدين ورهن أملاك اللبنانيين وبيعها وإضاعة أموالهم وسرقتها بخيارات ومراهنات لبل هندسات قام فيها المسؤولين الماليين. بدنا اقتصاد منتج بيخلي اللبنانيين يفتخروا انهم بيشتغلوا بأرضهم وبمصانعهم وبيقدموا خدمات المعرفة والإبداع. لازم من وراء هالأزمة يرجع اللبناني يشتغل بإيده، مش بس يكون مدير، ومثل كل دول العالم يشتغل بالأرض وبالنفايات ومحطة البنزين وبيعمل سياحة ببلده وبيصنع وبيصدر مش بس بيستورد. وكلنا عم نتابع وعم نشجع آلاف اللبنانيين يلي منشوف حالنا فيهم أنشأوا مؤسسات للإنتاج وسجلوا براءات اختراع عن جديد. نحن شعب جبار، نزعونا لأنه عودونا أنه ما نشتغل، نحط مصرياتنا بالبنك ونعيش من الفوائد العالية، والبنك بدين مصرياتنا بفوائد عالية للدولة، والدولة تصرفها لحتى تعيش المنظومة المتحكمة القايمة على الزبائنية وتزيد المعاشات. وهي وعم بتفلس الدولة بتزيد المعاشات. تتذكروا يا لبنانيين لما قلت للعسكري وللأستاذ ولموظف الدولة انه معلش اذا خسرت 3% من معاشك احسن ما يروح معاشك كله والكل قاموا علي بوقتها. ليكوا وين صرنا. رغم كل شيء لبنان بعد عنده مقومات النهوض. اول شيء شعبه وبراعته وقدرته على التحمل والتأقلم، وهيدا اساسي. وتاني شيء ممتلكات الدولة الكبيرة، مؤسساتها ومرافقها ومنشآتها. نحن دولة غنية بالأسيتس باللي بنملكه. وثالث شيء ثروات البلد من أثار، لك بكفي قيمة أثارنا، وذهب ونفط وغاز ومي. المي هي أكبر ثروة لإلنا للبنان بالمنطقة إذا عرفنا استفدنا منها ووقفت الأكاذيب اللي عم بتوقف السدود. ثروتنا الاغترابية كبيرة، واليوم فرص الاستثمار للبنانيين متوفرة بالزراعة، بالصناعة الغذائية. شوفوا شو عم بصير بالسياحة الداخلية واقتصاد المعرفة. اليوم كلفة الانتاج صارت أرخص والفرص صارت أكبر، وبهيك أزمات المستثمرين بيتشجعوا بدنا نأمن لهم الاستقرار. خسرنا كتير وراح كتير بس كله بيرجع. المهم نحن نبقى وما نيأس ونفل. المهم الشعب يبقى حي، لأنه الاقتصاد بيرجع بعيش. ولكن إذا الشعب أصابه اليأس وهاجر منصير أرض من دون شعب، وبحل محلنا النازح واللاجئ والغريب. الأرض من دون أصحابها يعني وطن من دون شعبه، يعني جسد بلا روح. رفاقي بالتيار، هيدا أهمية التيار الوطني الحر، إنه بيعرف معنى النضال وعدم اليأس والإصرار على الرجاء والأمل بعز دين الأحباط، بيعرف يلاقي النور بعز دين العتمة والظلمة. قيمة التيار هي قدرته على قول الأشياء الصعبة بالأوقات الصعبة وتحمل نتائجها شو ما كانت قاسية وشو ما كانت تقيل عليه. نحن منوقف الموقف الصعب ولو على حساب شعبيتنا. المهم إننا ننقذ ناسنا وبلدنا. مثل قضية الدعم هلأ نتجرأ نقول إنه لازم ينرفع تدريجيا عن كل شيء ليبطل المستفيد منه هو الميسور مثل الفقير، والأجنبي واللاجئ والنازح مثل اللبناني، وليوقف التهريب على سوريا، وليوقف استغلال التجار والاستفادة من هالدعم، وليحصل عليه بس الفقراء والمعوزين
عبر بطاقات دعم مخصصة لهم. يا ما دفعنا أثمان مواقفنا ومسألنا، مش ليجي اليوم صغار النفوس ويتهمونا بسياسات صغيرة مثلهم ومنافع خاصة مثلهم، بس ليشوهوا سمعتنا ويضربوا لنا نضالنا ويحبطوا عزيمة ناسنا. الناس بتعرف مين بيبقى واقف وقت الجد والمحزوزية ومين بيهرب وبيتخبى. هيدا البلد مشاكله كبيرة وأزماته صعبة، بدها نساء ورجال أشداء بيتحملوا الشدائد، أولاد الثورة العميقة، وقضية يلي ما بتموت، مش أولاد الموجات طالعة والنازلة والثورات الفاشية. نحن لكل اللبنانيين مندافع عنهم كلهم بوجه أي خطر، ومنبقى بلبنان وما في شي ولا حدا بيقبعنا من أرضنا. وبتشكركم.